لا تطيح. Are you ready? أنا خلصت نادي. Are you ready دبي? I am so ready يا baby. أهلا وسهلا. شنو؟ اليوم أنا في دبي، الكل يدري وشيوخة دائما لما تروح أي دولة تعطيكم أقوى وأحسن وأحلى الأماكن اللي في البلد هذه. دبي دار الحي، الكل يدري إن هي بلد الإبداعات، اللي يصير هني يكون دائما أول مرة يصير ويبدع ويعجز العقل عن استيعابه. شنو مسوين دبي هالمرة؟ بحيرة كريستالية، شلالات، وين موجودة كل هذا؟ شفتوا شارع حصة وشارع الشيخ محمد بن زايد بالسنتر، يعني المشروع اللي قاعد أقول لكم عنه يم GBR الفلة، ويم مارينا، ويم الداون تاون، ويم الفور سيزن، ويم الجميرة، ويم كل شيء يخطر على بالكم. دبي يا دبي، برج خليفة أطول برج بالعالم، أطول مبنى سكني. شفتوا المشروع هذا 1 2 3؟ هذا هو المشروع مع الجميلة منو؟ نور. قولي لي يا نور. اول شيء نورتينا يا بعد عيني، حياك الله. يا بعد روحي. جايبينك على الفاضي كل هالدرب. قولي لهم 10% خصم حق المتابعين. كم يعني؟ يعني 80,000. يعني تدرون كم الكويتي يعني؟ يعني خصم 8000 دينار كويتي حق متابعيني بذمتكم. في نفس كذي قولي بسرعة، هم يبون يعرفون. انا براويك ان هذا شو شركتنا سوت اضخم مشاريع في دبي، مدينه الشيخ محمد بن راشد نفس ما قلتي. ما شاء الله. انت قريبه على برج خليفه وفيها عدل. اكبر مبنى سكني، اطول مبنى سكني اللي هو هذا. أيوة. عندك فكره البحيره الكريستاليه مستوحاه من هالمشروع. أطول بحيرة كريستالية. شوفي الحين كل المشاريع يسوون بحيرات كريستالية، لكن أي؟ الفكرة الأساسية طلعت من هالمشروع. حلو. ما قلنا أنه هو أضخم مشروع في دبي. تبارك الرحمن. هذا. وشوفي عندك بعد أطول بوليفارد في العالم ما بين البنايات. حلو. أطول بوليفارد بالعالم. مول كبره ما شاء الله. مول أكبر منه بعد دبل مساحة دبي مول. وينه؟ الميدان مول. هذا عندك. وين؟ لحظة أشوفه. هذه القطعة. هذه تخيلوا. هذه دبل ميدان مول أكبر، يعني دبل أكبر مول في العالم، مش في دبي، في العالم. بالعالم. بالضبط. دبي. وعلى فكرة شفتوا هذا؟ أدري إنه هو مباع بالكامل. يعني شفتوا تبارك الرحمن البحيرة الكريستالية وأطول بوليفارد. شفتوا فنادق دبي وهو مباع بالكامل. بس لا تزعلون لأن في شيء ثاني جبت لكم إياه بيعقد بيجنن يا بيبي. شنو المشروع الثاني؟ وين يا حلوة؟ مشروع في مدينة دبي للإعلام. وين هذه موجودة؟ أساس وين؟ المشاهير بالضبط، الإعلاميين. داخل مدينة دبي للإعلام في عندي مدينة دبي للاستديوهات، داخلها في عندي هذا المشروع الجميل اللي هو واحة الشاطئ. مش بس استديوهات، هو من استديوهات إلى غرفتين وصالة. شوفي مزايا، تخلي داخل شوي. في عندي أنا هذه هني البحيرة الكريستالية مع الأمواج. في عندي شلالات هني، في عندي منطقة باربيكيو ومنطقة ألعاب، وهني الجمال كله يرسات الروف. يعني كل شيء وكل الخدمات موجودة كأنه ريسورت خاص فيكم انتم، تملك حر حق جميع الجنسيات. أوريكم بس من برا. شوفوا شلون على شارع، شوفوا كنا ريزورت، كنا منتجع. كل الشقق فيها بلكونات تطل على البحيرة الكريستالية، وهني راح يكون في جمات، وراح يكون في محلات ومطاعم وسينمات، كل اللي يخطر ببالكم. حتى المحلات العالمية راح تفتح هني بهالمكان هذا بالمشروع. تمام. هني الروف راح يكون في شواء وجلسات من الآخر بالكامل مجهز. وشفتوا الشقق هذيلة؟ الحين بوريكم التشطيبات شلون داخل كل شقة من هذيلة الشقق. يلا شيوخة، تعالوا مع شيوخة اللي مضبطتكم 8000 دينار كويتي خصم
مستوعبين؟ خصم حق متابعيني 80,000 درهم إماراتي، يعني 8,000 دينار كويتي، خصم حق متابعين شيوخة فقط. هني راح يكون نفس ما وريتكم الصالة، راح أكون أنا قاعدة في وين؟ في الصالة. هني راح يكون البلكونة اللي أفتحها، يا عاد أنا واختياري، إذا أبي على البحيرة الكريستالية والشلالات، أو أبي على الحدائق الصوب الثاني، أو أبي على الشارع، أنا وكيفي. وهناك راح يكون let me get up ستايل دوبة. وهني عسكم الله الحمام نفس ما وريتكم، حلو. وهني راح يكون غرفة النوم وهمن الإطلالة مجهزة بالكامل. الدفع وايد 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 ميسرة، وخصوصا حق متابعين شيوخة، لأن خصمي حقهم 8,000 دينار كويتي خصم. شنو يعني؟ قبل الخصم كان 530,000 درهم إماراتي، يعني بالكويتي 53,000 دينار كويتي قبل الخصم. بعد الخصم صار 458,000 درهم، يعني بالكويتي صار 48,500 دينار كويتي. حلو. أول دفعة كانت، متخيلوا أن الخصم مالي راح يكون شيء عمركم ما راح تلاقونه، لأن الرسوم زائد الدفعة الأولى كامل راح يكون فقط 115,000 زائد 59 درهم إماراتي، يعني بالكويتي كامل دفعة أولى 11,000 دينار و500، 11,000 دينار و500 كويتي فقط. وعشان الضمان وما تحاتون أيا ما كنتوا بأي بلدة بعيد قريب، لا تحاتون، الضمان موجود. مجرد أن أنتوا تتواصلون مع نور وأحمد وتختارون الشقة وتختارون الإطلالة، تدزون الجواز وتدفعون الرسوم الدفعة الأولى كاملة، يوصل لي عندكم العقد الموثق. من وين؟ الحساب اللي انتم اللي راح تدفعون حقه راح يكون حساب ضمان تابع لدائرة الأملاك والأراضي للإمارات، يعني ما تخافون وين ما كنتوا بعيد بيلكم العقد مالكم، والتوثيق أمان أمان وأمان، لا تحاتوا. شوفوا من ناحية قوية من بعد الله، أنا وايد قوية، لكن من ناحية يوهانا فأنا حد يوهانا، فساعدوني وين أطلع. أصلا ما أحب البحري، من اللي يقول إن شيوخة تحب البحري؟ أبد أبد، حشا والحشا عن ألف يمين. تبون بطاطا؟ تبون مع جبن شوية، ولا تبون مكرونة مكسرات؟